هلا هلا، راح نشوف ام سيف شو مسوي، حاطه بال oven. طبعا هسه جيت انا من الشغل. هلا قالت البس جفوف، لا ايدك تحترق. already انا محروق كم مرة من وراء النار هذا والاكل. ابو ويلي يابا. هلا هلا ابو سيف، هلا، شنو هالحلاوه؟ هلا بالدياي، صدقه للدياي، دياي يا عيني على الدياي. ها ام سيف، شنو بعد؟ والله شكلها حلو. شكلها حلو ها؟ عشتيدي. عشتيدي شكلها حلو، وبعد مسويه وياه. جيبي شوفوا. اصفر. اعطيها كلها تسال على هالجدر هذا راح يصير شلون بهاي ايش راح يدخل؟ شنو موسوعة؟ اي موسوعة، ما ادري شو يسموها. يا ويلي خل تذوق. ثم الاصفر هسه ويا الدياي روعه. احبكم اقطع.